الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربك العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربك الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربك الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الحمد لله.